المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله يصبحكم بالخير ويحييكم تحية السير. شلونكم؟ عساكم طيبين. صراحة يا جماعة ودي أقول شيء، أنا أجواء جدة الأيام هذه، اللي ما يجي جدة الأيام ذي ما استانس، خصوصا مع فصل الشتاء والبرد اللي نعاني منه في الطائف، في الرياض، في الشرقية وفي الشمال. يا أجواء جدة، وش أقول لكم؟ شوف بس على البحر، شوف الهدوء كيف، وجو معتدل، ما في برد، تقدر تتكي على الشاطئ وتجلس أنت وعيالك، ملابس خفيفة وعادية، ما هو بالجو اللي بيعقدك. أهل جدة عاد يشوفونه برد، أنت يوم تكون في السيارة تنصدم يوم تشوف لبسهم ثقيل، يوم تنزل ما في برد لأنهم مو متعودين على الحر، لكن الأجواء ما تتفوت في جدة مرة. تعال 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 بسلم عليك، تعال تعال. صباح الخير. من غلقها؟ غلقها والله ما ادري من غلقها. الحلاو؟ إيه. انا اشتري لك واحد ثاني بس بشرط، انا اشتري لك حلاو؟ إيه. ابغاك تقول سمسم. قل سمسم. ارفع صوتك، ما اسمعك، ما اسمعك انا. تعال ارفع صوتك. لا لا تصب مويه، قل سمسم. سمسم. طيب قل ساسيسو. ارفع صوتك زي الرجيل. ايه. وش بك تكح؟ وراك الطائف والبرد وراك. وش تطالع فيه؟ ها؟ وش هذا؟ امسكها. امسكها؟ إيه. ما اعرف امسكها انا، كيف امسكها؟ اخذها. فخر. وش ذا؟ هذا؟ إيه. هذا حمامة. حمامة. حذفة من عالي. هذه حمامة، هذه اللي يقول فيها الشاعر حمامة يا حمامة وش يعلم. هذا الحمام الثاني وين؟ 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 ما شفته. بعيدة. طيب يلا. حمامة يا حمامة وش يعلم مستنوحين. كسلان اليوم. جاهزين ولا ما انتم جاهزين؟ النتيجة راح نعلنها الآن. طبعا في اتفاق من البداية. بحر عنده فلقة في جبهته، ما في طاح صدمة بسيطة، ما لمسته بس صورته. اي بدون زعل راح نعلن النتيجة، والفائز ب 100 ريال بدون زعل. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا بدون زعل، هذا مش يبغى. ايش يبغى؟ يا فخر خلاص، يا فخر، يا فخر، يا ابوي يا فخر خلاص. الفائز خلاص اتركي. الفائز اللي جاب نسبة 86 هو ما شاء الله تبارك الرحمن ورد. أنت ما حد صوت لك، جبت 46. أنتم يا رخم يا ريجي خليتوا وزن مش علي، وأنا قاعد ترى بنتي يا رخم يا ريجي ما صوتوا لي، غير قاعد هذا ريجي وغير جالسين واطئين فيكم تناظرون. طيب اسمع خلاص خلاص، بدون ما تغلط على حد يعني، ولا تزعل متابعيني علي بحر. إيه؟ ولا زعلنت ولا تزعلنت ولا زعلنا. أنا قررت يوم شفت النتيجة زي كذا، لأني أعرف أنك مستحيل راح ترضى، إني أقدم لك أنت 100 ريال. أبوي اسمع. عفوا. ترى أنا أول ما جلست بعدها بفلوس على البحر، بعدها طحنا، وبعدها قبلتها دقيقة جلست بحر سحبت وكنا نتهاوش. صح صح، أنت قلتي الكلام ذا والناس قالوه في البدايات. أنا أول ما فزت. انا اللي اول ما جلست. اسمعني، لا، أنا أول ما جلست. اسمع. انا اللي اول ما جلست على الكرسي. بعدها انت طرحتني، وبعدها انت بعدها تهاوشنا، بعدها لا لا. يا بحر انت مهزوم، اعطيناك كذا جماله. لا تكثر. هاك يا فخر، هاك يا فخر. هذه.